والله بابا هلا ليذبحنا. شبك ليش وقفتي؟ ما فهمت. أنا ما فهمت ليش لبستيني هاي؟ احنا رح نقول له لبابا انه سوينا حادث وانكسرت اجرك، وهيك ما بناكل قتله. هلا بدك ترفعي اجرك المكسوره وتحطي بالثانيه، يلا. ايوه برافو عليك. واخيرا شرفتوا على البيت، والله اليوم لأذبحكم. سوينا حادث وانكسرت اجر اختي، شوف. الحمد لله على سلامتكم، فوتوا بناتي، فوتوا فوتوا. بس شوفي بابا. رجعوا امشوا بس. ليش ضربتنا بابا؟ ولك عم تضحكوا على ابوكم؟ لا بابا عن جد اجرها مكسوره. معناتها ارجعي امشي وطلعي عاجر اختك. شوفي انت عم بتنطي على الاجر المكسوره. شو؟